Hello and welcome to the family event for families of English learners. This presentation is in Arabic. أهلا ومرحبا بكم في الأمسية الأسرية لأسر متعلمي اللغة الإنجليزية. هذا البرزنتيشن مقدم لكم باللغة العربية. In this presentation, we will cover what you can expect this school year as a parent of an English learner. This event is being recorded and will be shared with other families in Nashville. We will also have a time at the end of the meeting for questions. هذا البرزنتيشن أو العرض التقديمي سيغطي الكثير من توقعاتكم بخصوص العام الدراسي المقبل إن شاء الله كولي أمر لطالب متعلم اللغة الإنجليزية. هذه الأمسية أو الحدث أيضا سيكون مسجلا وسيكون أيضا يشارك به جميع الأسر في ناشفيل، وسيكون هناك أيضا وقت في آخر هذه العرض التقديمي أو الجلسة لأسئلتكم. First, we would like to start with the vision of the MNPS Office of English Learners. The MNPS EL team will support English learners with the social, emotional, cultural, linguistic, and academic skills necessary to excel in higher education, work, and life. As we move into the 2020-21 school year, we will continue to strive to ensure that we meet the needs of all MNPS EL students. أولا نود أن نبدأ بمشاركتكم برؤية مكتب متعلمي اللغة الإنجليزية في مدارس مترو ناشفيل العامة. فريق متعلمي اللغة الإنجليزية بمدارس مترو ناشفيل العامة سيدعم جميع الطلاب ومتعلمين اللغة الإنجليزية بكل المهارات والسكيلز الضرورية، سواء أكاديمية أو لغوية أو ثقافية أو انفعالية، وهذه المهارات الضرورية للنجاح في التعليم في العمل في الحياة بعد ذلك. ونحن ننتقل لعام دراسي جديد على وشك البدء 2020-2021. سنستمر في ضمان وتأكيد أن تلبية جميع احتياجات كل طلاب متعلمي اللغة الإنجليزية في مدارس مترو ناشفيل العامة. If you are not already, please follow the social media accounts of MNPS and your school. The school's social media accounts can be found on individual school pages. You will also want to check out the MNPS Back to School website below. إذ لم تكن مستعدا رجاء متابعة حسابات التواصل الاجتماعي الخاصة بمدارس مترو ناشفيل العامة وأيضا الخاصة بمدرستك. حسابات مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بمدرستك قد تجدها على صفحة مدرستك، أو أيضا يمكنك متابعة صفحة الويب سايت الخاصة بمدارس مترو ناشفيل العامة الخاصة بالرجوع إلى المدرسة. When you visit the MNPS website, you can change the language in the bottom left-hand corner. This is where the district frequently updates and provides information. عندما تزور الصفحة الإلكترونية على الويب سايت بخصوص مدارس مترو ناشفيل العامة، يمكنك أيضا تغيير اللغة في الركن الأعلى، الركن السفلي في أسفل يسار الشاشة، وبها جميع المعلومات المحدثة للإدارة التعليمية في مدارس مترو ناشفيل العامة. School starts on August 4th, 2020 in an all virtual setting. We wish this could be a typical back to school start, but with the recent and sustained spike in COVID-19 cases in Nashville and Davidson County, MNPS has decided to start the 2021 school year with every student in a virtual learning environment through at least Labor Day. This will allow for social distancing and mask mandates and other measures to take effect and reduce the spread of COVID-19 before tens of thousands of students and staff return to our schools, which could spread the disease among our people in the community if we are not careful. ستبدأ مدارس مترو ناشفيل العامة يوم 4 من أغسطس آب 2020
وسيكون أيضا ستبدأ بالتعلم عن بعد. كنا نود أن تكون العودة للمدارس هذا العام بالشكل التقليدي، جميع الطلاب في مدارسهم وفي فصولهم، ولكن بسبب الارتفاع المتزايد لحالات كوفيد 19 في ناشفيل وفي مقاطعة ديفيدسون، فقد قررت مدارس مترو ناشفيل العامة بدء العام الدراسي الحالي 2020-2021 وكل طالب يتعلم عن بعد في بيئة بعيدة عن المدرسة، حتى على الأقل يوم عيد العمال، بما يسمح تطبيق قواعد التباعد الاجتماعي وارتداء القناع الوجه، وأيضا جميع الإجراءات التي تؤخذ في الحسبان لتقليل ازدياد فيروس كوفيد 19 قبل عودة عشرات الآلاف من الطلاب والمدرسين والعاملين للمدارس. هذا أيضا بما يحد ويمنع من انتشار المرض بين جميع الناس والمجتمع إذ لم نكن حريصين بقدر كافي. MNPS is committed to a safe return for staff, students, and families. These are the MNPS safe return goals. We want to keep students and staff and their well-being at the center of our decision-making and actions. We want to provide high-quality, personalized virtual opportunities that support growth and success of each student, no matter if it's in person or virtual. We want to support the social, emotional needs of the student and provide wraparound services for families in need. And we want to provide transparent and consistent communication to our students, families, and educators. مدارس مترو ناشفيل العامة ملتزمة بعودة آمنة وسلامة لجميع العاملين الطلاب والأسر أيضا. إليكم أهداف العودة الآمنة لمدارس مترو ناشفيل العامة. نريد أن نحافظ على سلامة الطلاب والمدرسين وأمنهم، وهي أيضا بالحقيقة هي مركز اتخاذ قراراتنا، سلامة الطلاب والعاملين في اتخاذ قراراتنا وفي أفعالنا أيضا. وأيضا من أهدافنا تقديم تعليم عالي الجودة وفرص تعليمية مرتفعة الجودة أيضا، بما يدعم نمو ونجاح كل طالب بغض النظر إذا كان التعليم عن بعد أو شخصي في المدرسة. وأيضا من ضمن الأهداف العودة الآمنة هي دعم الاحتياجات الانفعالية الاجتماعية لكل طالب، وأيضا تقديم الخدمات الشاملة للأسر الذين هم في حاجة. ورابع شيء من أهداف العودة الآمنة هي تقديم تواصل واتصال مباشر واتصال شفاف لكل الطلاب والأسر وأيضا المعلمين. It is important to know that Metro Schools is here to support you and your family. We know that many families do not have a laptop for their children or internet. It is critical for us to get these tools so that you can start online learning on August 4th. If you have not heard from your child's school about how to get a laptop or potentially Wi-Fi, please contact your child's school. إنه من الأهمية معرفة أن مدارس مترو ناشفيل العامة هنا موجودة لمساعدتكم ومساعدة أسرتكم. نحن نعلم أن العديد من الأسر والعائلات لا تملك جهاز لابتوب أو جهاز كمبيوتر، وأيضا لأطفالهم، وأيضا واي فاي، وإنه من الأهمية لنا توفير جميع الأدوات اللازمة لبدء التعلم عن بعد يوم أو قبل 4 من أغسطس آب القادم. إذ لم تسمع من مدرسة طفلك عن كيف يمكنك الحصول على لابتوب أو واي فاي، الرجاء الاتصال بمدرسة طفلك. Online learning will be in two forms. The virtual environment will be mostly asynchronous, but will also include synchronous opportunities for students to connect with their teachers and peers in real time. Virtual lessons will follow the same timeline as in-person classes. Your school will communicate with you regarding your child's synchronous schedule. Teachers will be prepared to host live classroom instruction for a number of hours based on their grade, tier, and area of focus. Virtual classes will be recorded and posted for students who are unable to participate at that time. التعليم عن بعد سيكون بشكلين مختلفين.
البيئة التعليمية الأولى ستكون لا تزامنية، أي مسجلة، ليس هناك بث مباشر. ولكن سيكون أيضا هناك فرص للبث المباشر للطلاب لتواصلهم المباشر مع مدرسيهم ومع أقرانهم في بيئة أو في وقت حي لايف، بث مباشر يعني. الدروس الافتراضية ستتبع أيضا ستتبع نفس الجدول كما لو كان الشخص أو الطالب موجود في المدرسة، وستقدم المدرسة أيضا أو ستتواصل معكم المدرسة بخصوص جدول الطالب اللي هيبقى فيه جدول بث مباشر للطلاب. المدرسين مطلوب منهم أيضا القيام أو بعمل جلسات أو فصول بث مباشر لتعليم الطلاب لعدد معين من الساعات أسبوعيا، حسب الصف الدراسي، حسب المستوى الدراسي للطالب، وحسب المناطق المحتاجة لتركيز أكثر من الطالب وبين المدرس. الكلاسات أو الفصول الافتراضية أو عبر الأونلاين ستكون أيضا مسجلة، وستكون سيقام بثها في وقت لاحق لمنفعة الطلاب الذين لم يستطيعوا المشاركة في وقت البث المباشر. What to expect in the virtual setting? As a parent of an MNPS student, you can expect social, emotional, and academic supports, including one-on-one check-ins with a dedicated teacher navigator, weekly live sessions with your teacher and other class members, elementary grades, core subjects, reading, writing, math, social studies, and science with enrichment in PE. Middle grade will have their core subjects and electives. High school, core academic courses, including electives and AP courses, and accommodations and modifications for students with disabilities and English learners. ماذا يمكنك التوقع من التعلم الافتراضي أو التعلم عن بعد؟ كولي أمر طالب في مدرسة مترو ناشفيل العامة يمكنك توقع الآتي: سيكون هناك دعم أكاديمي ودعم اجتماعي انفعالي، بما يشمل جلسات أسبوعية فرد لفرد، شخص لشخص، مع التسجيل مع مدرس مخصص. أيضا ستكون هناك جلسات حية أسبوعية مع مدرس طفلك ومع أيضا أعضاء فريق التدريس الآخرين. بالنسبة لصفوف الابتدائي سيكون هناك تدريس للمواد الأساسية: القراءة، الكتابة، الحساب أو الرياضيات، وأيضا الدراسات الاجتماعية والعلوم، مع الانريتشمنت اللي هو المواد الإسرائيلية، وأيضا التربية البدنية. بخصوص الميدل جريدز اللي هي الفصول الإعدادي أو الصفوف إعدادي، هيكون أيضا هناك تدريس للمواد الأساسية السابق ذكرها مع المواد الاختيارية. اللي بالنسبة للهاي سكول أو المدارس الثانوية سيكون أيضا تدريس للكورسات الأكاديمية، بما يشمل المواد الاختيارية، المواد المتقدمة المتاحة. المواد الأكوموديشن أو التسهيلات ستكون لكل طالب ذو إعاقة أو عنده أو طالب متعلم لغة إنجليزية. Daily services in the daily EL services in the virtual classroom. If your child is an English learner, they will also receive daily services in the virtual classroom. EL services will occur every day or 5 hours a week. Virtual EL services align with grade level standards and curriculum. Every student has an individual learning plan. Every EL student has an individual learning plan that includes their language goals and progress. If you have questions about the individual learning plan, please reach out to your child's EL teacher. We can always help you as well by calling the EL office at 615-259-8608. الخدمات المقدمة لطلاب متعلمي اللغة الإنجليزية اليومية. الخدمات اليومية المقدمة لمتعلمي اللغة الإنجليزية: إذا كان طفلك أو طالبك متعلم لغة إنجليزية فسوف يتلقى خدمات متعلمي اللغة الإنجليزية بشكل يومي في الفصل الافتراضي أو التعلم عن بعد. دروس أو خدمات متعلمي اللغة الإنجليزية ستكون مقدمة يوميا أو 5
ساعات أسبوعيا. أيضا خدمات متعلمي اللغة الإنجليزية الافتراضية عبر الإنترنت ستكون بالموازاة مع معايير ومنهج الصف الدراسي اللي بيدرس فيه طالبك. كل طالب متعلم لغة إنجليزية وعنده برنامج تعليم فردي أو تعليم استثنائي ستكون مقدمة لها أيضا مع خدمات اللغة والتقدم مع خدمات اللغة المتقدمة. إذا كان عندك أي أسئلة يمكنك التواصل مع مدرس متعلمي اللغة الإنجليزية الخاص بطفلك عن خطة التعليم الفردي أو خطة التعليم الاستثنائي. كما يمكنك أيضا الاتصال بنا في أي وقت إذا دعت الحاجة أو إذا كنت في حاجة للتواصل معنا على رقم 615-259-8608. As a parent, the next thing you need to know about online learning is the platforms that Metro schools will be using. Grades K through 12 will use Schoology, and pre-K will use Flipgrid. A laptop is the preferred device for Schoology. There is a Schoology app for the smartphone. Flipgrid can be used on laptops, tablets, etc. Teachers will help your child learn more about Schoology and Flipgrid once the school year begins on August 4th. At the end of the presentation, you will find directions on how to support your child in using these platforms. كولي أمر، الشيء التالي الذي ستكون في حاجة لمعرفته هو أن منصات التعليم عبر الإنترنت. مدارس مترو ناشفيل العامة ستستخدم منصة تعليم سكولوجي للصفوف من الحضانة من كيندر جاردن لحد الصف الثاني عشر ثانوي. هتستخدم تطبيق سكولوجي. البري كي هيستخدموا تطبيق فليب جريد. اللابتوب هو الجهاز المفضل للعمل على سكولوجي او لاستخدام سكولوجي. وكمان في سكولوجي اب، في تطبيق سكولوجي للاجهزه الذكيه او السمارت فون. فليب جريد المستخدم لبري كي ممكن ايضا استخدامه عن طريق اللابتوب او الاجهزه اللوحيه التابلت الى اخره. المدرسون والمعلمون سيساعدونك وسيساعدون طفلك في كيفية استخدام سكولوجي وفليب جريد حينما تبدأ المدارس إن شاء الله يوم 4 من أغسطس آب. في خلال نهاية هذا العرض التقديمي البرزنتيشن ستجد أيضا توجيهات وتعليمات كيف تدعم طفلك في استخدام هذه المنصات الإلكترونية. Attendance is mandatory for Metro Nashville Public School students starting August 4th, 2020. Unlike the spring, students must participate every day in the online or virtual classroom offered by their schools. If your child is sick, you need to let the school know so they can mark your child's attendance as excused. Compulsory attendance laws are in effect, so we need to make sure that your children are in school every day. Even though Metro Schools is in an online setting, attendance is still the same. Please make sure your child knows how important it is that they log on and participate with their teachers every day. الحضور إلزامي في مدارس مترو ناشفيل العامة لجميع الطلاب بداية من يوم 4 من أغسطس آب. هذا بخلاف ما حدث في الربيع نهاية مارس. يجب على الطلاب المشاركة كل يوم في التعليم الإلكتروني أو عن بعد، وتقديم أيضا التعليم عن بعد المقدم من قبل المدارس. إذا كان طفلك مريض ستكون في حاجة إلى التواصل مع مدرستك وإعلامها بمرض طفلك حتى يتم حسبان ذلك غياب بعذر. الحضور إلزامي بموجب قوانين الحضور، ونحتاج أن نكون متأكدين من حضور الطلاب للمدرسة كل يوم وطوال اليوم. مدارس مترو ناشفيل العامة أيضا حتى وإن كانت أونلاين ستكون فيها الحضور إلزامي كما كان سابقا. فالرجاء إعلام طفلك بأهمية الحضور وأهمية اللوج إن، يعني الولوج أو الدخول على الحساب أو على الموقع التواصل الاجتماعي الخاص بمدارس مترو لمعرفة ذلك والمشاركة مع المدرسين كل يوم في الحضور المدرسي.
We want to make sure that your family receives all the information to support your child in this learning environment. Teachers and staff must use interpretation and translation services for communication with non-English language background families as required by Title VI of the Civil Rights Act of 1964. You should be receiving important documents and calls in your home language. If you are not getting calls and paperwork in your home language, please contact your child's school or the Family Information Center to update your preferred languages. The Family Information Center phone number is 615-254636. Please give them a call and update your information. If you're not sure if your information is up to date, you can tell them to check for you. We really want to make sure every family receives updates since school is opening in a virtual setting, so please reach out to us if you are not receiving calls or messages from the district. نريد التأكيد على أن كل الأسر تتلقى المعلومات والدعم الذين يحتاجونه لطفلهم للتعليم عن بعد. المدرسون وجميع العاملين يجب استخدام خدمات الترجمة للتواصل مع الأسر والأهالي الغير متحدثين للإنجليزية أو الذين لديهم لغة أخرى غير لغتهم، يتحدثون بلغة أخرى غير الإنجليزية، كما هو مقرر أو كما هو موجود في فقرة أو بند السادس من قانون الحقوق المدنية لعام 1964. يجب أيضا أن تتأكد من حصولك على جميع الوثائق والمستندات المهمة والضرورية بلغتك الرئيسية، بلغتك الأم. إذا لم تكن تتلقى المكالمات أو أي أوراق بلغتك الأم، الرجاء التواصل مع مدرسة طفلك أو مع مركز معلومات الأسرة بمدارس مترو ناشفيل العامة وتحديث اللغة المفضلة التي تتلقى بها المكالمات وأيضا الرسائل. مركز معلومات الأسرة يمكنك التواصل معهم على رقم 615-259-4636. الرجاء التواصل معهم لتحديث معلوماتك الشخصية، أو إذا كنت لم تكن متأكدا إن كانت معلوماتك محدثة أم لا، يمكنك التواصل معهم للتأكد. نريد فعلا التأكد من أن كل أسرة تتلقى التحديثات وآخر المستجدات بخصوص فتح المدارس في البيئة الافتراضية، لذلك تواصل معهم إن لم تكن تلقيت مكالمات أو رسائل منهم من قبل. The district is working. You will want to update your information on the family portal. With Infinite Campus, which is our family portal, you can see real-time class and assignment grades, homework, test scores, upcoming due dates, attendance information, discipline incidents, and more. It also allows us to better communicate between teachers and families through emails and mobile alerts. Teachers will be able to send messages to parents, students, and schools will be able to post important news and announcements for you to see. If you need an interpreter to access the Family Information Portal, you can call the Family Information Center at 615-259-4636. If you're not sure your information is up to date, you can call them to check. We want to make sure your family receives the important updates in the virtual setting. نريد أيضا التأكد من تحديث معلوماتك على خلال أو على البوابة الإلكترونية لأسرتك، البوابة الإلكترونية للأسرة اللي هي Infinite Campus، اللي بتتيح للأهالي الوصول أو رؤية الوقت الحقيقي أو الطبيعي للطلاب داخل الفصول، وأيضا رؤية درجات الواجبات، رؤية الواجبات المنزلية، رؤية درجات الامتحانات، وأيضا رؤية التواريخ اللي يجب تسليم فيها الواجبات، وأيضا معلومات الحضور ومعلومات السلوك أو حوادث السلوك والمزيد من الأشياء المتعلقة بطفلك تجدها على هذه بوابة الأسرة اللي هي Infinite Campus. وبما يتيح لنا أيضا
تواصل أفضل مع المدرسين ومع الأهالي من خلال الإيميلات ومن خلال الإشعارات الهاتفية أو الإشعارات عبر الهاتف. من خلال البوابة الإلكترونية للأسرة، المدرسين أيضا سيكونوا قادرين على إرسال رسائل لأولياء الأمور والأهالي. المدرسة أيضا أو المدارس ستقوم باستطاعتها القيام ببث أو إرسال منشورات هامة بخصوص الأخبار المتعلقة بالمدرسة بما يمكنك رؤيتها. إذا كنت في حاجة إلى مترجم لكيفية الوصول إلى البوابة الإلكترونية الفيد كامبس، يمكنك الاتصال بمركز معلومات الأسرة على رقم 615-259-4636. وإذا لم تكن متأكدا من تحديث بياناتك، يمكنك أيضا التواصل معهم للتأكيد. The district is working to survey you on your preference for learning when we return to in-person instruction. If you did not receive the survey, make sure you update your contact information. ستقوم الإدارة التعليمية مدارس مترو ناشفيل العامة باستطلاع رأيك بخصوص الشكل المفضل أو الوسيلة المفضلة للتعليم الذي ترغبه لطفلك عند العودة إلى المدرسة. إذ لم تكن قد وصلك هذا الاستبيان، فرجاء تحديث بياناتك وبيانات التواصل الخاصة بك مع مركز معلومات الأسرة. It is important for you to also have access to an interpreter when you need it. If you are not able to get in touch with the interpreter assigned to your school building, you can always contact the Family Information Center for help. The Family Information Center has bilingual staff and can also connect you with some of our district interpreters. We never want you to feel like you are not able to get the information that you need in your home language. إنه من الأهمية أن يكون لديك سماح ودخول أو سماح للوصول إلى المترجمين إذا احتجت ليهم. إذا لم تكن متأكدا من التواصل كيفية التواصل مع مترجمين أو مع مترجم الخاص بمدرستك، فرجاء التواصل مع مركز معلومات الأسرة للمساعدة. رقمهم كالتالي: 615-259-4636. مركز معلومات الأسرة مجهز بطاقم عمل وفريق عمل يتحدث أكثر من لغة، وسيقوم بإيصالك أو بتواصلك مع مترجمين بلغتك الأساسية. لا نريد أن تشعر كأنك لا تستطيع الوصول إلى المعلومات إذا احتجت ليها بلغتك الأساسية. We heard from many families that you needed support with your laptops. We improved the process for you, and now we have a way for you to get technology help in your language. If you are having issues with your laptops, logging on, passwords, or any other issues with online learning, you can call the technology support line at 615-259-8787. We have staff on hand that speak your language and can support you with your technology needs. سمعنا العديد من الأهالي وأولياء الأمور بحاجتهم إلى دعم بخصوص اللابتوب. قمنا بتحسين عملية أو هذه العملية لك، والآن لدينا طريق لمساعدتك بخصوص مساعدتك بلغتك فيما يتعلق بالدعم التكنولوجي. إذا كان عندك أي مسائل أو أي مشاكل تتعلق باللابتوب أو تتعلق بكيفية الدخول إلى حسابات التعليم عن بعد الخاصة بأطفالك، أو بخصوص كلمات المرور أو العبور أو كلمات السر، يمكنك التواصل مع فريق الدعم التكنولوجي على رقم 615-259-8787. لدينا فريق عمل وطاقم عمل يتحدث لغتك، وهو مجهز بكل المعلومات والدعم التكنولوجي الذي قد تكون في حاجة إليه. What other services are offered to you if you need them?
As we shared, the district will get devices and internet access to students as needed. We will also host virtual trainings for families, virtual open houses to start the year, food distribution, backpack distribution, and support for teachers. ما هي الخدمات الأخرى المقدمة لك إذا كنت في حاجة إليها؟ كما قد شاركناكم من قبل، ستكون الإدارة التعليمية بتوزيع أجهزة الإنترنت للطلاب الذين هم في حاجة إلى تلك الأجهزة. كما أيضا سنقوم باستضافة جلسات تدريبية افتراضية عبر الإنترنت للأسر. سنقوم أيضا باستضافة جلسات بيت مفتوح لبدء العام الدراسي الجديد. كما سيكون هناك أيضا توزيع طعام وتوزيع حقائب الزهر للطلاب، وسيكون هناك أيضا دعم لكم من قبل المدرسين. There are some additional pieces of information that you may need to start the school year. If you have not registered your child yet, please call us at 615-259-8608. All students entering kindergarten, the 7th grade, or newly enrolling MNPS students must have an updated immunization certificate, which may be obtained by your pediatrician or the Metro Public Health Department. Your child's school will need a copy of your vaccine by August 4th. Parents and caregivers are invited to participate in this learning process as well, through English classes and interacting with teachers in order to get updates on your children's progress. هناك أيضا بعض المعلومات الإضافية التي قد تكونون في حاجة لمعرفتها. إذ لم تكن قد قمت بتسجيل طفلك بعد، يمكنك الاتصال الآن على رقم 615-259-8608 لتسجيل طفلك. أيضا جميع الطلاب سينتقلوا لصف الحضانة كيندرجاردن أو الصف السابع، أو أي طالب جديد سيسجل في مدارس مترو ناشفيل العامة يجب عليه الحصول على شهادة التطعيمات حديثة على نموذج ولاية تينيسي. هذه الشهادة أو شهادة التطعيمات يمكنك الحصول عليها من قبل طبيب الأطفال الخاص بطفلك أو من خلال إدارة الصحة العامة في ناشفيل. مدرسة طفلك ستكون في حاجة إلى نسخة من هذه التطعيمات بحد أقصى يوم 4 من أغسطس آب القادم 2020 إن شاء الله. وأولياء الأمور ومقدمي الرعاية أيضا مدعوون للمشاركة في العملية التعليمية، وذلك من خلال الانضمام لفصول الكبار المتعلمين اللغة الإنجليزية والتفاعل والتواصل مع المدرسين في الحصول على آخر المستجدات بخصوص تقدم أطفالهم. A few things you need to know about high school enrollment for new students. All new high school students will be placed in the 9th grade until transcripts are evaluated. Without official transcripts or access to transcripts, students are placed in 9th grade. If a student provides high school transcripts at the time of registration, the EL office evaluates the transcript for high school equivalent and provides course recommendations. Please provide all high school transcripts at the time of enrollment if available. إيمولي. Hey, you there? Yes. جميع الطلاب متعلمي اللغة الإنجليزية في الصف الثانوي سيتم وضعهم في الصف التاسع حتى وصول الترانسكريبت أو بيانات درجات الخاص بهم لارتقائهم للصفوف التالية إذا كانوا مستحقين لذلك. بدون الترانسكريبت أو بيانات درجات الرسمي
أو الوصول لبيان درجات سيتم وضع الطلاب في الصف التاسع. إذا قام طالبك بتقديم الترانسكريبت لمدرسته أو لقسم التسجيل، سيقوم جميع العاملين بمكتب متعلمي اللغة الإنجليزية بتقييمهم ووضعهم في الصف المعادل ليهم بناء على الترانسكريبت أو بيان درجات الخاص بهم. We shared a lot of important information and phone numbers with you in this session. In case you missed them, here is a list of the phone numbers. If you need a laptop or internet, contact your child's school. If you need your contact information updated, contact your child's school or the Family Information Center at 615-259-4636. You're welcome to call us anytime if you need an interpreter to assist you with communicating with your child's school. The number is the same, 615-259-4636. If you need technology support in your language, the phone number is 615-259-8787. And as always, if you need any support from the EL office, you can call us at 615-259-8608. شاركناكم بالكثير من المعلومات وأرقام التليفونات في هذه الجلسة. إن في حالة إذا كنت فقدت رقم تليفون من الأرقام السابق ذكرها، فإليكم قائمة بأرقام التليفونات مرة أخرى. إذا كنت في حاجة إلى لابتوب أو إنترنت، الرجاء التواصل مع مدرسة طفلك. إذا كنت في حاجة إلى تحديث معلوماتك، الرجاء التواصل أيضا مع مدرسة طفلك أو مع مركز معلومات الأسرة على رقم 615-259-4636. مرحبا بكم. أهلا بكم إذا اتصلتم في أي وقت، إذا كنتم في حاجة إلى مترجم لمساعدتكم في التواصل مع مدرسة طفلكم. أيضا يمكنكم التواصل على نفس الرقم 615-259-4636. إذا كنت في حاجة إلى دعم تكنولوجي، يمكنك الاتصال على رقم 615-259-8787. كما أيضا يمكنك التلقي دعم إذا كنت في حاجة إلى دعم من قبل مكتب متعلمي اللغة الإنجليزية على رقم 615-259-8608. As we end our time together, we know you may have some questions. We would love for you to contact us. Our office phone number is 615-259-8608. You can also email us at eloffice@mnps.org, or if you have registration questions, you can email elreg@mnps.org. Thank you for joining us in our session, and we hope that you have an amazing start to your school year. ونحن في نهاية جلستنا المعلوماتية اليوم أو البرزنتيشن نود نعلم أنك لديك بعض الأسئلة. نود أن نسمع منك. يمكنك التواصل معنا. رقم مكتبنا هو 615-259-8608. يمكنك التواصل أيضا معنا عبر البريد الإلكتروني، والإيميل هو eloffice@mnbs.org. في حالة وجود معلومات تتعلق بالتسجيل الطلاب في مدارس مترو، يمكنك أيضا إرسال بريد إلكتروني أو إيميل على elreg@mnbs.org. شكرا لكم لانضمامكم لهذه الجلسة المعلوماتية أو هذا العرض التقديمي، ونتمنى لكم بداية رائعة لعام دراسي جديد إن شاء الله.